ما هي الحرمات الأربع في 4 أشهر؟ لما يتكلم الله 4 شهور خصو يتكلم، ملي يتكلم معايا ومع موسى أنا 4 شهور. لما يبدا يتكلم الله 4 شهور، وكيتبرمج فيها العالم كل 10 سنين. إذا العشار عطلت، ما هي العشار؟ هي 10 سنوات. بدينا في 2002، 2012، 2022، فيها أربع حرمات. الحج 4 أشهر منها أربع حرم. ما معنى أربع حرم؟ رب المشرق القدس لعيسى بن مريم في القرآن، حيت أنا كنعطيك غير القرآن، راه مثلا ماشي عربي، ماشي يهودي، ماشي أنا كان بعض المرات نسهل على السواعدة وعلى الفلسطينيين وعلى هذا. أنا حقا وهادي احنا راه مش عرب، احنا أصولنا مخلطين في المغرب، المغرب مخلطين مع الشلوح. لا جدة جاية من سوس، من الرحامنة، ولاد حمر في الحوز تقولوا لهم ولاد حمر. امي دكاليه ولكن الاصل ديالها برتقيز، حيت خصكم تعرفوا التاريخ ديال المغرب. ابوي حسناوي، الاصل ديالو جاي من هنا، من برا، من فرنسا. الاصول الاولى هذيك 250 سنه ولا عاد تخزرنا تما، حيت حنا دارنا ما محسوباش. الا جيتي من المدينه ومشيتي لدارنا حنا كتسمى اعرابي، ما يحسبكش الله منا حسناوي. كذلك هنا في فرنسا حسناوي. من صدق بالحسنى فليسر الحسنى، هي ميكائيل، الملك ميكائيل. اما جبرائيل صدق على الكتاب، اللي كذب عليك جبرائيل جا دق في الباب بداكشي ديال بوالي الحي. وجبرائيل جا دق في الباب وقال للنبي، كلشي كذوب. تنزل هنا وما تعرفيش، يوريك، اما يوريك يقول لك الله في شي رؤيا ولا هذا، يوريك هنا. لما تنزل بصفة انسان، فهمت؟ تنزل بصفة انسان، تنزل هنا كتشوف تصويره وتيتكلم بحال البشر، تيتكلم معاك بلا شك. يعني الله تعرف اللغات كاملين ديال العالم. علاش سمي خليفة الله؟ دابا انا اي لغة نحطها قدامي نكتب بها، ولكن لا ما نتاعش، حيت بوي، حيت الله تتقول له بوي، ما يمكنلوش تقول له الله الله. فادعوه كما تدعو اباءكم، حيت الله لك تتكلم معاه ما تقولوش الله، تقول له بوي، فهمت؟ يعني اول شيء الملائكه قالوا لي اطلب اي حاجه نعطيوها لك في المسجد، تمشي تلقاها لقيت يقرا لكم فيه ما تخيرون. اول ما اختاريت هي السوره 112 من سورة البقرة، مشي تصدق عليها، ليه يطلبوا يصدق عليها، ليه يديروا يصدق عليها. هذا هو الله. الله لما يصدق ترسل لك جنود من السماء. ما هما جنود الله؟ عيب بحال ال bille اللي تلعبوا بها، une bille، une chaîne تدير هكا. هذوك الجنود sont programmés على اي حاجه يبروغراميها الله، ترسل بالملايين وترسل الملائكه راه عندهم اجنحه بحال الطيور، وهذيك البزقه اللي كتبزق الطير هي ديك l'âme، حيت كل قوم نزاد عندك وليد راه الملك اللي الفوق تيبزق لك هذيك l'âme، تحط ليه l'âme. راه كل بلد مكون من ملائكه، وهذوك الملائكه داك الشعب بحال البزقه ديال الطيور من الفوق كطيح هي كتبقى في السماء، هذيك l'âme بحال اللؤلؤ في القرآن مكتوبة. أنا كنتلقى l'âme تنصفيها ندخلها الجنة، ولا لا كان بنادم عنده الذنوب بزاف، ولكن من بعد فتاوي فأفتي فيهم، حيت أنا الوحيد اللي عندي الفتوى. حنا تنعيشو في يوم القيامة باش تفهموا، حيت لما تنزل الله وتدوز l'âme كدوزها الجنة، إذا عندك accès. أنا عندي حق نشوف شنو كاين وراء، حيت عندي كلمة الله هنا اليمين واشهد ان لا اله الا محمد رسول الله على اليسار. ندخل شينوي، روسي، ندخل امريكي، ندخل عربي، ندخل اي انسان على حساب العذاب. l'âme راه ما كنشوفوهاش بالعين، لكن العلم الحديث العلماء الفيزياء والكيمياء تعرفوها هنا هي المكون للكون. اي âme، اي انسان بغى يدخل الجنه. كيجيبوا الله كيدوزو. نعم، لا كنتي تصلي، si vous priez، عربي، يهودي، مسيحي، si vous priez، je me fatigue pas beaucoup، لان حطيت العرب وفرنسا، فرنسا ولا الفرنساوي والعربي. العربي بصلاته ما يعذبش، ولكن العرب عندهم الذنوب اكثر من الاوروبيين. العرب عندهم كتاب وعندهم الذنوب اكثر. لا جيت دوز 1000 فرنساوي، دوش واحد عربي. العذاب ولا شفت راسي كنتعذب، تنلوحو لجهنم، نكذب على ربي ولا نصيفطو الحساب، حيت المولى ما لهاد الجهة اليمين واليسار. هنا فيها 14 باب، وهنا الله عنده ملائكته. انا ما تندخلش في الجهة اللي فيها الله، عندي حق ندافع على سميتي محمد، اما الله الملائكة هما اللي تيتكلفوا direct. وعاد عندنا في السماء فوق هاد الملائكة عرش الله كاين les contrôles، لان اي بلد عندنا، مثلا بلادي فيها 58 réacteurs، لا عطاك l'âme ديال ال réacteur، خص الملائكة هادو قبل خصهم يكون عندهم علم انا une centrale nucléaire عيدوز، يراقبوا، يدير le contrôle ديالو، حيت انا حامل عرش الله، والله قال البلد الامين. خص دائما ال contrôle، باش يدوز ال contrôle هنا ما خصش يكون بنادم حداك، ما تكونش في المسجد او تكون في اي بلاصه. كاين des choses qu'on fait rien chez moi، شقه، parce que طيح la boule ديال l'âme ديال ال centrale nucléaire، طيح على تعطيها لاي انسان. هذاك الشيء علاش الله مانع عليا، ما كاينش لا صحابه لا زمر. هذاك الشيء اللي تيقولوا لك المشعوذون وسياتي 300 وهذا. انا لست امام، انا ابن الفقيه، لا اقيم الصلاه، الفقيه تيقيم الصلاه. انا كنربط الاتصال مع المولى، حيت عندي عرش الله وليس عرش بلقيس. ما يكذبوش عليكم ولي الحي، راه المزعبلون، راه الحديث كله غلط. هذا هو السبب، حيت السواعده غلطوا النهار الاول، داروا الرسول حمد هو محمد، وشي مشى كلشي في تارس. يكتبوا حديث شنو هادي ركبت على الجمل، عائشة قالت عمر، وعمر قال فلانه، وبقاو هذيك الخرافات. على الاسراء في السماء بالطياره، كان شي انسان عيطلع في السماء، خليه الفقيه يكذب وصافي. قول له تيبارك على العصا، قول له مبروك العود، السلام.